يمكن قلت لك اياها لما قعدنا، قلت لك في حكمه فرنسية هيك بفيلم، كنت عم بحضر فيلم، انحكت بالحوار وعلقت براسي من زمان، ويبدو انا يعني صارت بتشبه شخصيتي، يعني صارت او مو بتشبه شخصيتي، صارت مثل بيقولوا لك طالع لي بالحلم، يعني عم تصير معي، صارت جزء من حياتي. في فارتين عم بيلعبوا بمطبخ وفي طنجرة حليب، وقعوا الفارتين بطنجرة الحليب. تمام. الفارة الأولى غرقت، استسلمت، ما عرفت كيف بدها تسبح، وغرقت وماتت، استسلمت. الفارة الثانية صارت تدور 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 تدور، حولت الحليب لزبدة، لوح زبدة، وقفت عليه ونطت برات الطنجرة. فأنا فعلا انت اللي عم بتدور. 90% من ظروف الحياة اللي أنا عايشها هو دائما بدك تدور لتعمل لوح الزبدة توقف عليه وتطلع من القصة. قلت لي لما تحبط بتشك بنفسك. أكيد. شكيت.